لو اتعلمت المجالات دي دخلك هيبدأ يتغير في 2026. تعال اقول لك على الفرق بين شخصين، شخص بيضيع وقته على الانترنت والشخص التاني بيطلع منه دخل شهري. الفرق بينهم ان الشخص التاني عرف المجالات الصح وبدأ يتعلم. في الفيديو ده انا هشارك معاك 7 مهارات مطلوبين جدا في سوق العمل، وفي ناس بالفعل بدأوا من الصفر ووصلوا بيها لمستويات دخل كبيرة جدا. وقبل ما نبدأ انا بس حابب اكد لك ان اي مجال هنتكلم عنه مش لازم تكون عبقري او عندك خبرة كبيرة، كل بس اللي مطلوب منك وقت وتركيز ورغبة انك تتعلم وتتطور فيه. ومش عايز بقى اطول عليكم اكتر من كده، ويلا بينا نبدأ باول مهارة معانا. واول مهارة معانا هي المونتاج او الفيديو اديتنج. المونتاج النهارده من اكتر المهارات المطلوبة على الانترنت. ليه؟ لان كل حاجة حوالينا دلوقتي بقت محتوى، وكمان اغلبية صناع المحتوى محتاجين مونتير يطور شغلهم للاحسن، وريلز كمان لاصحاب الشركات وفيديوهات تسويقية بتشد العمر. والميزة هنا انك تقدر تبدأ من الصفر ببرامج زي كاب كات وتبدأ تستخدمه على موبايلك. كمان عندك برامج مجانية زي دافينشي ريزولف، وعلى فكرة ده برنامج قوي جدا واكتر حاجة بتميزه هي التلوين. ولكن بقى لو عايز تدخل على المستوى الاحترافي فانا هنا برشح لك برامج ادوبي زي ادوبي بريمير وادوبي افتر افكتس. ومجرد ما تتقن اساسيات البرنامج زي ازاي وامتى انك تعمل قط في الفيديو وتظبط الصوت وكمان تعدل في الالوان وتضيف شويه جرافيكس وانيميشن حتى لو بسيطه علشان تقدر تحل شغلك ساعتها، وتقدر تبني بورتفوليو وتعرض فيه شغلك على منصات العمل زي ابورك وفريلانسر دوت كوم وخمسات وكمان موقع مستقل. وساعتها تقدر تكسب بالدولار من وانت في بيتك او من اي مكان في العالم. ودي طبعا بقى مش عايز اقول لك ان هي مهاره مطلوبه باستمرار، لان كل يوم في محتوى بيتصور ومحتاج حد يمنتجه. وهنا بقى انا هستغل الفرصه وهفكرك ان انا هنا على القناه بعلمك ازاي تبدا في مجال المونتاج والعمل الحر من الصفر للاحتراف. وكمان هعلمك ازاي تظبط البورتفوليو بتاعك وتجيب اول عميل ليك على موقع ابورك. وتاني مهاره معانا هي البرمجه. البرمجه مجال واسع ملوش حدود، من تصميم مواقع وتطبيقات لحد الاي اي، والطلب على المجال ده عالمي والدخل فيه من اعلى المجالات. ولما تتقن المجال ده تقدر بعدها تلاقي فرص عمل كتير جدا على منصات العمل. وتالت مجال معانا بقى هو مجال الميديا باينج. الميديا باينج او اداره الاعلانات المموله بقى من اهم المهارات المطلوبه على مستوى العالم. اي براند او اي بيزنس ناجح النهارده فهو بيعتمد بشكل كبير جدا على الاعلانات المموله علشان يقدر يوصل لجمهور ويبيع اكتر. ويجي هنا بقى دور الميديا باينج. شغلك هو انك تعرف تستهدف الجمهور الصح وتختار المنصات المناسبه، وكمان انك تدير حملات اعلانيه بحيث ان كل دولار يتصرف يرجع قصاده دولارات كتير في المبيعات. المجال ده عليه طلب كبير جدا سواء من الشركات الكبيره او الشركات اللي لسه بتبدا او حتى المتاجر الالكترونيه واصحاب المشاريع وصناع المحتوى اللي محتاجين يكبروا بسرعه. وتقدر تتعلم المجال ده سواء من كورسات او من قنوات على اليوتيوب لحد ما تقدر تتقن. ورابع مجال معانا هو اداره قنوات اليوتيوب. ناس كتير بدات تعمل محتوى بس ما عندهمش وقت او خبره ان هم بيديروا قنوات. دورك هنا بقى بيكون اختيار العناوين القويه وتحسين محركات البحث اللي هي الاس اي او، ومتابعه تحليل القنوات وكمان تحليل قنوات المنافسين ونشر المحتوى بمواعيد. الخدمه دي موجوده عند صناع المحتوى او حتى الشركات اللي عايزه يكون ليها وجود قوي جدا على اليوتيوب. وخامس مجال معانا هو الجرافيك ديزاين. اي بيزنس محتاج له هويه بصريه او بوستات او حتى تصميمات سوشيال ميديا، والطلب على المجال ده عالي جدا سواء من براندات او حتى شركات او كمان صناع المحتوى اللي عايزين شكل احترافي لصفحاتهم او منتجاتهم. وتقدر تتعلم المجال ده بشكل مجاني تماما من اليوتيوب او حتى تقدر تتعلمه من كورسات مدفوعه. وسادس مجال معانا ومن اهمهم هو مجال صناعه المحتوى او البيرسونال براندنج. صناعه المحتوى مش مجرد تصوير فيديوهات، دي مهاره بتخليك تبني اسم لنفسك والمشروع، وده بيفتح قدامك فرص ملهاش سقف. النهارده اي شخص او اي شركه محتاجين يظهروا اونلاين علشان يكسبوا ثقه الناس وكمان يبيعوا. والمحتوى بقى هو اسهل طريقه تعمل ده، سواء بتتكلم في مجالك او بتشارك خبراتك او حتى بتتكلم في معلومات مفيده. المحتوى القوي بيخلي جمهورك يعرفك وكمان يثق فيك، ومع الوقت بتحوله لعملاء. وعندنا نماذج ناجحه كتير جدا قدامنا. وصناعه المحتوى ما بقتش حاجه اختياريه في الوقت اللي احنا فيه ده، خصوصا لو عاوز توصل لناس اكتر. والبيرسونال براندنج بيخليك الشخص اللي الناس ترجع له في تخصص معين، وده معناه فرص شغل زي مبيعات منتجات او كورسات او حتى تعاونات مع شركات كبيره. والميزه هنا بقى انك تقدر تبدا صغير وتكبر مع الوقت، وكل ما تستمر وتطور من نفسك اسمك هينتشر وهيجيب لك شغل من غير ما تدور عليه. وعايز اقول لك ان دي مش مهاره بتجيب فلوس وبس، ده استثمار طويل في سمعتك وكمان مكانتك. وافتكر دايما مقولة ان الاشهر بيبيع اكتر من الاشطر.
وسابع مجال معانا هو التجارة الإلكترونية وخصوصا الدروب شيبينج. الدروب شيبينج هو واحد من أذكى نماذج التجارة الإلكترونية، لأنه بيخليك تبيع منتجات من غير ما تخزنها أو تتحمل تكاليف كتير. والفكرة ببساطة إنك بتعمل ويب سايت وبتجيب عليه منتجات من علي إكسبريس كمثال، وبتعرض المنتجات دي على الويب سايت بتاعك، ولما العميل بيشتري منك أنت بتحول الأوردرات دي للمورد، وهو اللي بيشحن المنتج للعميل، وانت هنا بتكسب فرق السعر. المجال ده عليه طلب كبير جدا وبيعتمد على حاجتين مهمين. اول حاجه هي اختيار منتجات مطلوبه وتكون بتحل مشكله وكمان بتشد العميل. تاني حاجة تسويق قوي عن طريق الإعلانات الممولة أو حتى فيديوهات تشد الجمهور. بس عيب بقى المجال ده إن هو بيحتاج رأس مال قوي جدا في البداية علشان تقدر تكمل وكمان تنجح فيه. يعني أنت لو معكش رأس مال قوي جدا في البداية، فهنا بقى أنا أنصحك الأول يكون عندك مهارة تقدر تكسب منها فلوس، وبعد كده تقدر تدخل مجال الدروب شيبينج وكمان تضاعف دخلك ويكون هنا بقى عندك كذا مصدر دخل. المجال ده بقى قوي جدا وأرباحه هنا بتبقى عالية قوي للي هيفهمه ويطبقه وكمان يشتغلوا بشكل كويس. وبس كده، دي كانت أقوى 7 مجالات موجودين معانا تقدر تبدأهم في سنة 2026. اختار مجال يناسبك وابدأ فيه من النهاردة حتى لو ساعة أو ساعتين في اليوم، وبعدها تقدر تشوف فرق حقيقي في دخلك. والموضوع هنا مش إنك تسمع وتتحمس شوية وبس، لأن المجالات دي بتغير حياة ناس كل يوم. ابدأ دلوقتي وخلي وقتك على السوشيال ميديا استثمار يغير مستقبلك. ولو الفيديو ده ساعدك أو فتح لك أفكار جديدة، شاركه مع أي حد تعرف إن هو ممكن يستفيد منه. وما تنساش هنا بقى تعمل لايك وسبسكرايب علشان تقدر تتابع الفيديوهات اللي جاية.